أهلا وسهلا. كيفكم؟ إن شاء الله بخير. وصفتنا اليوم صار وقتها وصار لازم هلأ نبلش فيها بما إنه العيد قرب. بهاي الوصفة رح نعمل معمولة تمر مع أهم الملاحظات اللي تعملوها أو تتجنبوها لحتى ينجح معكم المعمول، وبراهنكم إنه رح يطلع زاكي أكتر من الجاهز. كملوا معنا الفيديو لتعرفوا كيف عملنا. قبل ما نبلش كلكم تعرفوا كيف شغل المعمول شوي بصير فيه شغلات ممكن تخرب علينا الشغل، ممكن نحكي كواليس الشغل حتلاقوها بآخر الفيديو. تابعوا معنا. المقدار اللي حنعمله اليوم مقدار صغير لحتى تجربوه، بس فيكم تضعفوا المقدار زي ما بدكم. المقادير بالكعك إلهم قاعدة، وهي إنه المواد الجافة لازم تكون ضعف المواد الدهنية. بمعنى المواد الجافة بس سميد وطحين، أو واحد منهم أو الاثنين مع بعض. لو عندي ربع كيلو طحين وربع كيلو سميد، هدول مجموعهم نص كيلو، إذا بلزمني كمان ربع كيلو سمنة. الكعك يفضل نشتغل بالسمنة مش بالزبدة، وممكن تستعملوه سمنة حيوانية أو نباتية عادي ما بتفرق، بس الأذكى والأطرى أكيد الحيوانية. هلأ بنخلط كل المكونات سوا. إذا انتبهتوا إن إحنا ما حطينا لا بيكنج باودر ولا خميرة، ما تستغربوا ولا تخافوا إنه تخرب معكم الوصفة. بما إنه حطينا الطحين ضعف السمن معناها فيش داعي للمواد الرافعة. طريقة خلط المكونات مع بعض بتكون عن طريق البس أو حركة اللم والردم زي ما بيحكوا. بعد ما اختلطت المكونات مع بعض بنغطيها وبنتركها ساعة بالثلاجة، بس إحنا صراحة انشغلنا عنها وتركناها ل5 ساعات. بس للأمانة طلعت أذكى من دايما، طلعت العجينة كتير زاكية. لحد ما ترتاح العجينة راح نجهز لكم بهارات الكعك، ونصيحة جهزوها بنفسكم بالبيت لأنه راح يفرق معكم الطعم. في عنا قرفة، ينسون، شومر، محلب، هيل، قرنفل. وأهم سبب لتاخذوا نكهة طيبة لازم تحمصوا البهارات. بتحموا المقلاية على النار وبتخلوا النار واطية، بعدين بتضيفوا اليانسون وبتضلكوا تحركوا فيه لحتى تشموا ريحته. ما بصير تتركوه لأنه راح يتحمص جزء وجزء راح يضل زي ما هو. بنفس الطريقة بنحمص كل البهارات ما عدا القرفة، بخليها بدون تحميص. إما بتطحنوها بالبيت وإما بتجيبوها من برا جاهزة مطحونة. بعد ما حمصتوا البهارات وبردوا تحطوهم بالمطحنة الكهربائية وطحنوهم كتير ناعم، واستمتعوا بالريحة المنعشة. أخذنا مقدار ملعقة كبيرة من اليانسون، ربع ملعقة صغيرة من الهيل، نص ملعقة صغيرة من المحلب، نص ملعقة صغيرة من القرفة، ملعقة كبيرة من الشومر، ثمن ملعقة صغيرة من القرنفل. معلومة مهمة للي مش كتير شاطرين بالرياضيات، الثمن أصغر من الربع. تخلطوا هاي البهارات مع بعض وبتاخذوا مقدار ملعقة ونص كبيرة، بتضيفوهم على نص كيلو تمر مطحون، وفوقهم بتضيفوا كمان ملعقة سمنة وبتعجنوهم كويس. بعدين بتكوروهم. بتكون بتراعوا تكون مقاسات كرات التمر نفس المقاس. وهلأ صار وقت نرجع لعجينة المعمول الرهيبة. شايفين كيف بتكون محجرة معي؟ راح أفتفتها وأرجعها على طبيعتها. هون راح أحتاج لنص كاسة من القطر البارد تحت مليون خط، لأنه لازم يكون بارد من الثلاجة. لو كان غير هيك أو دافي أو مثلا في شوية برودة بتخرب معكم العجينة. فراح أضيف القطر بالتدريج مقدار نص كوب. هلا في احتمال إنكم ما تحطوه كله مرة واحدة، بس تحطوا شوي شوي وتصيروا تلموا بالعجينة. وفي معلومة مهم تعرفوها، إنكم أبدا ما تعجنوا العجينة وإلا راح يطلع معكم المعمول يابس. في سؤال ممكن يخطر على بالكم، كيف ممكن أعرف إنه العجينة اكتفت من السوائل ولا لسه؟ رح نعمل تست صغير، إذا ما تشققت مع العجينة بتكون صارت جاهزة. لاحظوا معي هون كيف صار القوام. أنا هون عملتها كرة وتفتفتت معي، فبرضو لازم أرجع أعيد قطر وأرجع ألمها. جربنا الاختبار الأول وفشل، الاختبار الثاني رجعت زدت قطر ورجعت لميتها، وهيك تأكدت إنها زبطت معي العجينة واكتفت من السوائل وراح تكون جاهزة لأشتغل فيها. بس كنا صغار وماما تبس وتحكي لنا تعالوا شكله، كنا كلياتنا أنا وأخواني نهرب. بس بعد ما طلعت شغلة القوالب صار الموضوع أسهل بكتير، يعني حدا منا يكور العجينة، حدا منا يكور التمر، وحدا منا يكبس. كنا هيك من نص ساعة لساعة مخلصين الشغل كله. صراحة الشغل صار كتير ممتع. احنا استعملنا للتشكيل هذا القالب، وحتى ما يلزق حطينا فيه شوية طحين
وحطينا تحت المفرمة أو تحت سطح العمل اللي انتوا راح تدقوا عليه، حطينا تحته بشكير لحتى ما نزعج الناس اللي تحتنا. حتى تسهلوا على حالكم، بتكوروا العجين بالأول وبتكوروا التمر. حجم كرات التمر بيكون نصف حجم كرات العجينة. بعد ما حشيتوا العجين بالتمر، بترجعوا تكوروها وتظبطوا شكلها، تحطوها بالقالب وبتضغطوا في باطن كفكم وما تضغطوا كتير لحتى تطلع معكم بسهولة. في اقتراح ثاني صراحة وإحنا عجبنا، لحتى ما تلزق العجينة إنكم تحطوا سميد ناعم بالقالب بدل الطحين، لأنه تطلع الحبة نظيفة وما بتلزق زي الطحين وما بتضطروا تضلكم كل شوي تنظفوا القالب. أهم إشي لما تحطوا العجين بالقالب اضغطوا بالراحة، لا تضغطوا كتير. في كمان طريقة جربناها بناء على الناس اللي جربوها قبلنا وحكونا انها كويسة، بس صراحة ما زبطت معنا ومش عملية. اللي هي بتجيبوا كيس نايلون بتحطوه بالقالب وبتحطوا فوقه العجين، بس راحت الرسمة وأبدا ما صار لها ملامح يعني، فلغينا الاقتراح كامل ما مشينا فيه. شوف المنظر، بسم الله ما شاء الله، وهيك لساتنا احنا ما خبزناهم. وآخر فقرة وأحلى فقرة وأشهى فقرة، فقرة الخبز. معلومة كتير مهمة، ما بصير تدخلوا الكعك على فرن بارد. بالأول لازم تحموا الفرن على أحمى درجة، بعدها بتطفوه وتشغلوه من التحمير وتخلوا الكعك ياخد لون بسيط. بعدها بترجعوا تولعوه من تحت وبتخبزوه. بينخبز على درجة حرارة 200 من 10 دقايق ل 12 دقيقة فقط لا غير. بعد ما ينخبزوا معكم تتركوهم بالصينية برا لحتى يبردوا تماما. تقدروا بعدين تحطوهم في علب مغلقة تماما ما يدخلها هواء وتحطوها بالفريزر. طبعا بعد التجربة ممكن يقعدوا سنة كاملة بالفريزر زي ما هم، بس لما تطلعوهم خلوهم هيك يدوب على راحتهم. ومعلومة كتير مهمة، ما ترش عليهم سكر إلا عند التقديم. ليه؟ لأنهم بيمتصوا السكر وبيصيروا هيك دايبات، بصراحة طعمهم بصير مش زاكي. وبس والله، هاي كانت وصفتنا لليوم، وكل عام وأنتم بخير مقدما. وامسكوا حالكم لحتى ما تاكلوا الكعك بنفس اليوم زي ما عملنا احنا. هلا بترككم مع كواليس التصوير، وشكرا كتير لمتابعتكم. يعطيكم العافية.